السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وفي صحة جيدة. ما يخفاش عليكم أنه الإعلامي نوفل الورتاني كلف مريم بن مامي باش تقوم بالموسم الثاني في برنامج ديما لاباس اللي يتبث على قناة التاسعة، وما حبش يذكر الأسباب، قال اللي هي معناها أسباب خاصة. نتفاجئوا اليوم اللي غادر البلاد ومعناها مشى باش يعمل كشوفات وفحوصات باش معناها يشوف حكاية هالمرض هذايا اللي علما وأنه سبق حكى فيه معناها في برنامج عبدلي شوتايم. فيسع عملت، مشيت نجري عملت l'IRM من غدوه. donc كي مشيت لهم نلقى الطبة زاده قالوا لي راهو عندك هذوما gliome de bas grade، اللي هو معناتها يتسمى ورم حميد. donc معناها حاجة dangereuse. اي bien sûr. كيف ما كنتوا تسمعوا في البرنامج اللي عديت لكم معناها لقطة يحكي فيها على المرض متاعه واللي معناها جاه من 2019، معناها عنده فترة من اللي مريض بالمرض هذا، وسميه معناه قال اللي هو اسمه الورم الحميد ومرض يعني خطير. في الوقت هذاك معناها عمل عملية جراحية قعدت المدة متاعها 7 سوايع. في هيك الوقت معناها تجاوز المرحلة ولباس وعمل معناها تحاليل وقعد معناها يواصل في العلاج متاعه، الى ان اليوم معناها نكتشفوا اللي المرض رجع له ومعناها فجأة وغادر البلاد. وهذه هي الأسباب اللي خلات معناها نوفل الورتاني غادر البلاد ويمشي معناها للخارج يعالج. ان شاء الله نتمنى له الشفاء العاجل ويرجع معناها لسالف نشاطه. والسلام عليكم.